إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. النبي صلى الله عليه وسلم اعتراك فلاسي سقسى ربي تبارك وتعالى قبل تلكمت الوقت نايم موت بنادم ارجيت تشكل الملائكه عرفت تسقسى الحلق قبر الناس وراه تسقسى في سميت الناس وراك تسقسى في سميت النك ولا ماش كدارك حل اعمر ولا ما تسكرت حدونيت غنوري هما زودي حكي اسم محمد زود محمد زود السميه وراه تهما راك سقسان في النبي صلى الله عليه وسلم ما تينيتي ربي حور قاسي ديالك نستفد ربي ما فلاش السنت يستبعد السنس يستسال تغرس النس يستزال تظلت ياكينا يستقرت يدارك اشكون النبي صلى الله عليه وسلم يويحد كل الحوايج اللي حيل الخير انت حيس علمن نقمر ديال الوالدين انت حين نهان استخدري فلكي انت حملان ماني كاسن توضا ماني كاسن الزال ماني كاسن نزوم ماني كاسن حجو هالنوري يمكن تكتب بنادم يقادان يسوان يحور تسن النبي صلى الله عليه وسلم كل انه لسن السنس ولسن تغير السنس هن البشريه نس هن الانسانيه نس ناقص يعلمك ماني كاسات قنت ماني كاسات ماني كاسات سود ماني كاسات الزلز ماني كاسات سغد مراتيني تحل لونزار مراتيني تحل الريح جوان مراتيني تحت السوديت الفكران وسيله النقل مراتيني تحت نكرة حيط مراتيني تحت مريض تحت صحيط يعلمك كل ما تسكرتي يحدارك تمغرى يحدارك الفرح يحدارك السبع لقد كان لكم في رسول الله إسوة حسنة هو النيران القدوة والنيران المثال النموذج لكل فلكين أتي قال النبي صلى الله عليه وسلم لمن كان يرجو الله واليوم الآخر راك فلاس تسال الملائكة على قبرنك دي حنت بيت عرصت القيامة راسي استقلبت انت راسي قلت يحيى دي تابعات غرس نصح الدنيت أتي خوتي انت لكم بحال خرت انا كاترزم انا درت في التوت شكون الوقت اللي تبعتنا ميدن كل امه عرفتو داروا القصنص اليهود فتندر سيدنا موسى يرومي فتندر سيدنا عيسى كل قوم فتندر النبي نسن والنادي تابع انت غرس النبي صلى الله عليه وسلم يسال السننس وريش تايديكين ويتعدى وتجرنس وريش الربا ورسال المخدرات يوقر السوق وقيونس الزلطه زليتنس يطلع تروانس يحترم تمغارتنس يقال بنادم عرفتي هو يقال بنادم ولا دي سنه نشكا هانا نتبدا يوم القيامه عرفتو ديريك سال النبي صلى الله عليه وسلم الحوض يبيد انت منس ورجلو واللي وريت مع انت غرس نسى رجلو اشكون يجلح الدنيت النادي واش كان ياويت الموضه النادي وين مدني تبعت ارقستينا ربي تبارك وتعالى ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا هان اللي وريت تبع انت غرست ربي هان وريت هنا تا الناس يطلق انت مصطيه والله وريت سلفو واخا درس فلوس واخا درس صحت واخا درس كذا واني هم الضمير نسورة تياج هم الروح نسورة تسجل سلفو اشكو يسن باللي بالعلاقه ربي تبارك وتعالى يسن باللي يزيد سيدي النبي صلى الله عليه وسلم اذا نروح غسادي قايا والسبهره مقورن إنعم نحر ربي تبارك وتعالى هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أصل يتبع النبي صلى الله عليه وسلم يملي حتى غرس اللي يحسك مصرح من ربي وكان هو اللي ران أي احتفل النبي صلى الله عليه وسلم عن وريق الاحتفال غير يوس دايما الحياة كلت استبنت في السنة النبي صلى الله عليه وسلم اللي بيعشر انك اللي تيهلنك تروى انك تيقمي انك الحوايج انك اللي تجمعت انك الحياة كلت الحياة اللي تبع انت غرس سيدي النبي صلى الله عليه وسلم وكان غرس ذاك اللي سنا يقاد حيوس اللي حتو قعيات المحنة اللي باريك كوتن اشكو يا العدد ميدن السن بالتي غرس حيلول سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وين تيدروس ما يسنيز غسل حنا تيموت اش كنت النبي صلى الله عليه وسلم يلول الاثنين 12 ربيع الاول عام الفيل العام اللي حتى النبي صلى الله عليه وسلم اتوقع المعجزه الفيل اللي حتى ديوي ابراها يريخلوا البيت ايمت النبي صلى الله عليه وسلم
السن الاثنين 12 ربيع الاول سنه 11 هجريه. شكون في التزومي تنسل الاثنين شكون يلو لقيس النبي صلى الله عليه وسلم. اذا الولي رانا يحتفل مولد النبي صلى الله عليه وسلم هاتي خصها الدكتي باللي هاتي غسنيت عندها حيموت النبي صلى الله عليه وسلم باش بنادم ما يسن. وكان غنغسل حيموت النبي صلى الله عليه وسلم غسلنا توقع المحنه اللي كنا في مسلمين يموت ورقص ربي بعد ما يكمل الدين اللي حديث بعث النبي صلى الله عليه وسلم يبدا الاسلام غير الدعوه السريه كيحبوا يبدا يميك يجمع التمغار الناس يجمع عميس يجمع التروانس يجمع ديستيس امن سيسي العدد 100 دروسن يميك يجمع دا يطلموا على الناس دا يدور الناس يميك يجمع دا يتمكى يميك يجمع المد كله الناس ربي تبارك وتعالى وانذر عشيرتك الاقربين يميك الناس فاصدع بما تؤمر واعرض عن الجاهلين يا ايها المدثر قم فانذر يبدا الميدن باش يسعى لمساين الدين. الوقت اللي هاجر سي المدينه يسكت هما تقر الصحابه هادي تشكى الصحابي زغ مكه وردار سيلا يمكلي ارتي الطامز يا ودي نزغ الانصار الناس هو اللي كاكماك ولكن مالك سي كاكماك عيد كنا دي استبدوط عندنا طافت اي في النص ادي استبدوط تقمي دارك البهايمه تنتبضوهم دارك كالا تتبضوهم ان طافت والمشكله ديال كانت هما الاسلام